العلاقات امتحان بيقيس مقدار نضوجي، فكلما كنت أكثر نضجًا ده بان في علاقاتي، انعكس في علاقاتي، كلما كنا أقل نضجًا ده برضه هينعكس في علاقاتنا. العلاقات بتعمل حاجتين مهمين جدًا في شخصيتنا، أول حاجة بتعملها العلاقات إن هي بتبين مقدار نضوجي الشخصي. العلاقات هي واحدة من الطرق اللي بيقاس بيها مقدار نضوج الشخصية، لأنه جزء من اللي بيعبر عن شخصيتي هي العلاقات بتاعتي. الطريقة اللي بكون بيها علاقاتي تعبر عن شخصيتي، الطريقة اللي بدير بيها العلاقات، طريقة عمل الحدود، القرب والبعد، طريقة إداري للصراع في العلاقات، ده بيعبر عن شخصيتي وبيعبر عن مستوى نضوج شخصيتي. وإمتى بقى يختبر النضوج دوت؟ إمتى أعرف أقيم نفسي في علاقاتي ومستوى نضوجي؟ هيبان في العلاقات القريبة. كل ما كانت العلاقات قريبة كل ما كان الاحتكاك أكتر، كل ما كان الامتحان للعلاقة أصعب. فالتحدي الحقيقي في العلاقات يبان قوي في العلاقات القريبة زي ما احنا قلنا، زي في البيت مثلا، لأني أنا في البيت قاعد بهدوم البيت، يعني ردود أفعالي تلقائية، بتصرف على طبيعتي، أنا باخد راحتي في ردود أفعالي، فيبان الشخصية بتاعتي على طبيعتها.